اجيو تسمعوا بطاطا شحال دايرة وبارطاجيو الفيديو باش يوصل للجميع. بطاطا في الهربة العاونات اليوم دايرة 1000 ريال، 900، 800، دايرة 1000 ريال، 900، 800. راه السوق. يلا المشترك partager باش توصل هاد البطاطا، كتوصل ب 1000 ريال باش نشارجي اليوم من الهربة العاونات. يلا خوت كارم نشال الحنش. وشوفوا الاخوان، انت بطاطا 5 دراهم، مازال باقا صغيرة. انت شوف بطاطا صغيرة، بطاطا صغيرة، بطاطا صغيرة باقا مازال ديال النيوت. شوفوا دايرين لها 5 دراهم الكيلو. انت بطاطا ديال بصح، شوف بطاطا صغيرة انت. شوف بطاطا صغيرة انت، مازال باقا صغيرة. شوف مازال باقا تنوض، دايرين لها 5 دراهم الكيلو. بطاطا 160، خيزو 260، بصلة 300. ازيدو الرخا لله. جينا نتقداو لقينا كل شيء شعله فيه العافيه. ها ودي، ها ودي الحسن ودي. السلام عليكم عشاقنا يا زيك. اليوم جينا للسوق باش نتقداو، بغينا نتقداو شي خضيره، لقينا بطاطا دايرين لها 160 والبصله دايرين لها 300 وخيزو دايرين ليه 260. ايه وعيش الدروش، كلشي غادي يعيش عيش عيش عيش، كلشي شاعله فيه العافيه. جابوا لينا كاس افريقيا باش يلاهيونا ايه. شحال كيقول البصله؟ شحال شحال البصله؟ شحال؟ برافو الاخوان، والتفاح اللي كنا نقولوا غالي، الساعة ولات البصله اكثر منه. والتفاح 280، هذا راه غير رقيقه ديال التفاح. دايرة كي دايره؟ بطاطا دايرة 260 وخيزو دايرة 260. 180 ريال التفاح، 300، 360 ريال. لا لا، 106، 140 جدو. والله الا 260 هذاك عاد. 260 هذاك طايح عليه المداوله ما والله الا خديت بطاطا 140. شفتي السوق اللي هجموا عليه البارح؟ شفتو هذاك غيطرى لحد الخميس. خلاو لي شي حاجة. وحبس هذا ولد. شحال التفاح الاخوان؟ وشوفوا التفاح داير 180، تا سكتنا ونضربوا. وانت التفاح داير 180. 280 ريال جمله. والتفاح داير تا خلينا 280 ريال جمله. الفيديو تما كص. شحال البصله؟ شحال؟ 300، 300. الله يسلط عليهم هذاك الشيء اللي داروا ذاك البارح، ذاك السوق ديال البارح مول البارح، هجموا عليهم كاملين، كلشي داو ليهم خضرة كلشي. حتى البصله دايرة 30 ريال، 40 ريال اصاحبي، ما حشوماش عليهم اصاحبي، قالوا لهم 30، 300 ريال. خاصهم يديروا لها 4000. قول البصله 300، البصله 300.